خليني يا فندم أنول الشرف، خليني يا فندم أنول الشرف واحكي حب أبويا البلد. ده أكتر واحد شايفه عرف حب بلد أكتر من ولده. كان بيقول لي حب بلدك، حبها أكتر من ولادك، علم حبها كمل لولدك، فيها كان محل ملادك. على عدوك كن شديد، اوعى تظهر لي حبك، حتى لو مت شهيد ما تغلى ابدا على ربك. وصيتك يا ابويا قاعده في وداني، هخلي وصيتك كل همي، مهما يا بلدي منك اعاني هفضل احبك لانك امي. احيانا اقعد اتكلم معاكي احس انك بتحدتيني، هتحمل الصعب وياكي ما انت ياما اديتيني. الحب يعني اني احبك في شدتك يبقالي لازمه، مش اقعد العن فيك واسبك لما تمر يا بلدي بازمه. حقك يا بلدي كبير علينا، ده الكمال هو سمتها، والله العيب هو اللي فينا احنا اللي مش عارفين قيمتها. سلامك الوطني لما اسمع، سلامك الوطني لما اسمع بيهز فيا كل اركاني، بيخلي حبك في قلبي يجمع والقى الحماسه محركاني. سمع صوتك بتنادي عليا بتقولي ولدي في ايدك نصري، بص للبلدان حواليا هتحمد ربك انك مصري. سمع صوتك بتنادي عليا بتقولي ولدي في ايدك نصري، بص للبلدان حواليا هتحمد ربك انك مصري. جنودك يا مصر مية مية ورثناها أبا عن جدود، احكي عن رجالة المدفعية يوم ما دكت اليهود. رجالتك أخلاص النية فيهم بدل الشهيد مليون، احكي عن الضربة الجوية عملت ايه في بني صهيون. ولا قواتك البحرية بقيت للعالم حديث، عملت ملحمة تاريخية وخلت عدوك يستغيث. ولا سلاح دفاع الجوي فوق الأرض نصب ستارة، خلى عداك معرفة تسوي ومن الأبطال وقفت محتارة، ومن الأبطال وقفت محتارة. مهزت جيشك أي شعات، مهزت جيشك أي شعات، خلى العالم يسأل كيف هم يدوبك ست ساعات دمر فيهم خط بارليف. مش هنسى زميلي اللي في سينا، مش هنسى زميلي اللي في سينا، الخطر عليهم بيفوت، أحمد واقف جنبه مينا ومعرضين دايما للموت. الخوف اللي في نفسه كبح وحبه في قلبه صان، أنا مش هنسى مجزرة رفح كانت برضه في رمضان. غدرت بيهم إيدين الغدر كانوا صايمين في عز الحر، هتشوفوا يوم زي يوم بدر زي الكلاب نجرك وجر. للصقر جهزنا ولبسنا توب، للصقر جهزنا ولبسنا توب، للصقر جهزنا ولبسنا توب، ولحروبك ضجينا نواقيس. مش هنسى أنا أبداً أبنوب اللي استشهد في كرم القواديس. وقف جنبه عبد الرحمن اتصاب ما فكر في ألم الجسد، قلبه بالإيمان مليان وظل يقاتل كما الأسد. جات له في جنبه رصاصة في غفلة، ما تقولش تشك بحتة إبرة، بيضحك زي القعد في حفلة وأصبح لينا مثل عبرة. ظل يقاتل كما الشجعان، ظل يقاتل كما الشجعان، وحب البلد مال القلب صدهم يا فندم كما الدبان، ووقع منهم 12 كلب. صدهم يا فندم كما الدبان ووقع منهم 12 كلب، لحد ما جت له رصاصة في راسه خلت روحه تفارق عنا، والسبعين يشفع من ناسه ويستنهم على باب الجنة. بلغ يا فندم يا ريت الريس، بلغ يا فندم يا ريت الريس،
جيشك طبعه هو طباعك، جيشك دايما بخير وكويس، ورهن إشارة من صباعك.